دونك دابا ندوزو لثلاثة دوبل برودوي فيكتوريال. دونك هادي ردو معها البال، غنبداو نخدمو بها بزاف من هنا لقدام. سوا ناخدو 3 فيكتور اي في دوبل في، شوف واش تيبان بان ابارتيان ليسباس فيكتوريال. عندنا U برودوي فيكتوريال في برودوي فيكتوريال دبل في. اشنو كيتساوي؟ انتبهوا معايا. عندنا U مع دبل في، كنسبقهم هما الاولى، يعني U برودوي سكالير دبل في، عاد تنزيد في موان باقي ما ساليت، تنرجعو U مع في عاوتاني برودوي سكالير في، عاد كنزيد دبل في الاخر. دونك هادي مهمه غنخدمو بها من بعد، نخدمو بها بزاف. دونك ندوزو لواحد لابارتي وحده اخرى اللي 3 نديرو لو برودوي ميكست. 3 برودوي ميكست. دونك غير من السميه ديالو باين بلي غيكون يعني واحد التداخل ما بين برودوي سكالير و برودوي فيكتوريال. دونك ناخدو 3 فيكتور سوا U V et W appartient toujours à l'espace vectoriel. اشنو عندنا في هاد لو برودوي ميكست؟ عندنا U برودوي سكالير V برودوي فيكتوريال W. aussi كنرمزو لها ب U V W. فوالا الطريقه ديال المهم لي فيكتور U V W عندهم دي كومبوزون في لا باز I G K. دونك الريزولطا ديالها هو الديتيرمينون ديال اش. في الكولون الاولى كيكونوا لي كومبوزون ديال الفيكتور الاول، يعني اول فيكتور تيكون UX UY UZ. الكولون الثانيه تيكون لي كومبوزون ديال الفيكتور الثاني، دونك VX VY VZ. وفي لا كومبوزون الثالثه نديرو لي كومبوزون ديال لا كولون الثانيه عفوا لي كومبوزون ديال الاخير فيكتور هما WX WY WZ. دونك ديتيرمينون راه قرينا زعما لا ميثود ديال لي ديتيرمينون هما كثار باش تحسب لي ديتيرمينون في الالجبر 2. غنذكر بوحده. دونك الديتيرمينون ديال UX VX UY VY UZ VZ. شنو كدير؟ كتاخد لي دو كولون كتعاودهم في الاخر، كتاخد دو كولون الاولى كتعاودهم هنايا، يعني كنعاودو هنا UX UY UZ، كنعاود لا كولون الثانيه VX VY VZ. فوالا سنبداو من UX، كناخدو هادي كندوزو للثانيه بحال هكا والثالثه. دونك هنا تيكونوا دي بلوس وهنا بلوس. تنرجعو عاوتاني لهنا، كنبداو من هنا الاولى الثانيه والثالثه، كنجيو عاوتاني هنا وكنجيو عاوتاني هنا. دونك هنا تيكونوا دي موان. فوالا دونك الديتيرمينون ديالنا شنو كيساوي؟ كنبداو بهادو اللي فيهم بلوس كنديرو لو برودوي ديالهم، يعني UX
fois vy fois wz بلس زدنا البلس بلس كندوزو لا كومبوزون الثانية يعني هاد الليني الثانية في اكس دبليو اي فوا يو زد بلس كندوزو للثالثة دبليو اكس فوا يو اي فوا في زد. دابا موان يعني راه غير نفس السطر موا كنجيو هنا يو زد في اي دبليو اكس موان في زد دبليو اي يو اكس. موا يعني السطر الاخر دبليو زد فوا يو فوا في اكس. دونك هذا هو الديتيرمينون ديال كيفاش كيتحسب. فهادي بيان سور اون ماتريس 3 يعني ماتريس كاري. دونك دابا نديرو كلك بروبريتي على البرودوي ميكس. بروبريتي دونك لا بروميير عندنا البروميير لو برودوي ميكس كيتكتب على هاد الشكل يو في دبليو كيساوي. دونك ممكن يعني نبدل البلايص ديالهم ولكن كنحترم السيركولاسيون ديالهم. يعني كيكون عندنا يو في دبليو بحال هكا. دونك هنا بديت من يو. الا بغيت نبدا من دبليو شنو غندير؟ دبليو يو في يو في. لاحظتوا هنا دبليو يو في يعني كنحتفظ بديك السيركولاسيون ديالهم. اوسي الا بغيت نبدا ب في شنو جاي مورا في كاينه دبليو عاد يو. فوالا دونك هنا كاينه ليغاليتي. لا دوزيام بروبريتي هي فاش نبدل البلايص ديالهم لا يو في دبليو. دونك هنا فاش نبدل البلايص ديال جوج يعني ما تنحترمش السيركولاسيون كيخرج الموان. يكون عندنا لو موان يعني ممكن نبدل البلايص ديال في فوالا في مع دبليو ولكن كيخرج الموان يعني ما حترمتش السيركولاسيون ديالهم. ايكال موان في يو دبليو يعني بدلت البلايص ديال يو مع في. دونك دابا ندوزو للرابعان quatrièmement moment d'un vecteur en un point moment un vecteur en un point يعني لو مومون العزم ديال واحد الفيكتور في واحد لو بوين. دونك نبداو اولا ب فيكتور لي نخدمو فيكتور لي سوا شنو هو الرمز ديال الفيكتور لي هو هذا لو فيكتور يو لي او بوين ا يعني البوين ا هو البوين دابليكاسيون ديال هاد الفيكتور سوا ان فيكتور لي وناخدو واحد لو بوين او appartient à quel espace l'espace affini يعني l'espace ديال لي بوين. لو مومون العزم او او فهاد لو بوين او دو فيكتور lié u de A et le vecteur. هذه مهمة لو فيكتور يعني راه العزم يعني لو مومون ديال واحد لو بوين ديال واحد الفيكتور في واحد لو بوين سي ان فيكتور كيبقى فيكتور. لو فيكتور اش
ام لو بوان او ديال الفيكتور يو دو ا. فوالا شنو كيساوي؟ كيساوي او ا برودوي فيكتوريال يو، هذا هو العزم. دونك يو ا كنديرو في الاول لو بوان اللي بغينا نحسبو فيه لو مومون، يعني داك لو بوان اللي بغينا نحسبو فيه العزم، والبوان الثاني هو البوان دابليكاسيون ديال داك الفيكتور. سي كلير. دونك نحاول نرسم واحد الشيما. دونك ناخدو واحد لو بوان ا ماشي بحال هكا، وناخدو بوان او، هذا هو البوان. دونك الفيكتور ديالي تيكون تكون هذه هي البوان دابليكاسيون ديالو، يعني نرسمو هذا هو الفيكتور يو. بغينا نحسبو لو مومون ديال هاد الفيكتور في هاد لو بوان، يعني في لو بوان او. دونك شنو قلنا؟ يعني لو برودوي سكالير ديال يو ديال او ا، عفوا هذه هي او ا، برودوي سكالير ديال البرودوي فيكتوريال ديال او ا مع يو. دونك الا جبنا هاد او ا درنا ليها ازاحه هنايا، دونك هذه هي او ا. دونك شنو قلنا على برودوي فيكتوريال؟ داك الفيكتور اللي تلقاو في الريزولتا سيكون بيربونديكولير على يو على او ا، يعني خاص يكون عمودي عليهم بجوج، واخا ما يكونوش هما عموديين، يعني في هذه الحاله ما عندناش التعامد. دونك شنو عندنا؟ او ا يو. دونك هذه هي او ا، هذه هي يو. دونك انا غادي بحال هكا، دونك البرودوي فيكتوريال غادي بحال هكا. دونك القضيه ديال الغلاقه اللي قلت لكم في الاول بحال هكا، بحال تندور بحال هكا. دونك الا كنت تندور بحال هكا واش غتطلع ولا غتهبط؟ بيان سور غتطلع. دونك الفيكتور، دونك الفيكتور ديالنا غيكون خارج، يعني يقدر يكون بحال هكا، يكون بحال هكا. هذا هو العزم، ولا انا نرسمو بحال هكا، ولكن تصوروا نتوما بلي انه خارج، يعني جاي لينا. يعني هذا هو الفيكتور ديال، هذا هو لو مومون دو او اللي يعني المومون في او اللي كيطبقوا لو فيكتور يو. فوالا هذا هو المومون ديال ان بوين بالنسبه للفيكتور لي. دابا ندوزو للفيكتور غليسون، سوا دلتا يو. هذا هو الفيكتور غليسون، ان غليسون et O, et voilà, O appartient à l'espace affine. Donc M, العزم M ديال O من طرف يعني فيكتور U ne dépend pas du point M. حنا نشرح شنو هي ne dépend pas du point M. شنو قلنا على الفيكتور اللي فيكتور غليسون؟ قلنا بلي تيكون واحد السيبور، تيكون واحد السيبور دلتا نسميوه دلتا، وتيكون هاد الفيكتور على دلتا، يعني تيكون الفيكتور U. ام مثلا ام ناخدو ام هي هي لو بوين ام اللي دوينا عليها. دونك ناخدو لو بوين او بارتيان ليسباس انفين، هو لو بوين. دونك واخا هاد الفيكتور يعني معرض للازاحه، ممكن انه يتغير يجي هنا، دونك كتولي ام هي هادي، يعني نسميوها ام بريم، ولا ممكن انه يجي هنا، يعني تولي هادي هي ام بريم. فوالا دونك سي ان فيكتور غليسون، يعني كيتغير. ولكن لو مومون اللي تيكون هنا، يعني داك لو مومون نرسمو المومون اولا. دونك بنفس الطريقه اللي درنا هنا، هادي او ام، دونك كتكون او ام برودوي فيكتوريال يو. دونك كتعطينا واحد عفوا هنا راه لو مومون تيكون في ديك لو بوين اللي بغينا نحسبو فيها لو مومون. دونك استسمح على الخطأ،
هنايا راه لو مومون تيكون في لو بوين او اللي حنا اصلا بغينا نحسبوا فيها لو مومون، متيكونش في لو بوين دابليكاسيون ديال الفيكتور، تيكون في ديك البوين اللي حنا بغينا نحسبوا فيها لو مومون، تما كتكون هي البوين دابليكاسيون ديالو. دونك هنايا نرسمو لو مومون. هذا هو لو مومون. دونك قلنا هاد لو مومون هذا ما كيتعلقش بلو بوين ام، دونك واخا نحسبو لو مومون من هنايا ما غاديش يتغير، يعني تيبقى لو ميم مومون. كاينه واحد لا بروف، يعني بروف يعني ساهله ماشي ما فيهاش بزاف. دونك نديرو هنا بروف. قلنا على المومون، لو مومون هو لو مومون في لو بوين او، يعني هو او ام برودوي فيكتوريال يو. او ام شوف واش كيبان، او ام برودوي فيكتوريال يو. دونك الا جينا ندخلو علاقة شارل هنايا ديالو بلو بوين ام، ندخلو بلو بوين ام، نديرو او ام بريم زائد ام زائد ام بريم ام، هادشي كامل برودوي فيكتوريال ديال يو. دونك هنا ممكن نشرو، يعني برودوي فيكتوري كيتنشر. دونك كتعطينا هنايا او ام بريم فيكتوريال يو بلس ام بريم ام فيكتوريال يو. دونك الا لاحظتوا شنو من على لو برودوي فيكتوريال امتى كيكون كيساوي الصفر، امتى كيعطينا لو الفيكتور نيل، الا كانوا دوك لي فيكتور عفوا باراليل، خاصو يكونوا متوازيين. دونك الا لاحظتوا الا خدينا هاد ام بريم ام هذا هو الفيكتور ام بريم ام، والفيكتور يو هو هذا، دونك راه اون باراليل. دونك هاد البرودوي ايكال ا زيرو. دونك شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا او ام بريم برودوي فيكتوريال يو اللي هو العزم ولا لو مومون ديال في لو بوين او من طرف هاد المطبق من طرف هاد الفيكتور هادي. دونك بدينا من او ام لقينا كيساوي او ام بريم. دونك لو مومون نو ديبون با دو بوين ام.